اهلا وسهلا لكم. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. نهار جديد بغيت نبارطاجي معكم واحد الحاجة وقعت لي زوينة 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 بزاف، اللي فرحتني الصراحة لمدة طويله، وهذه انا كنتسناها مده ديال تقريبا عام ونص وانا كنتسنى هاد الفرحة هذه. الحمد لله، حنا ديما فرحانين، ولكن ملي كتجيك شي حاجة كنتي كتسنايها كتزيدي تفرحي اكثر. المهم البنات، جاتني واحد الحاجة اللي هي زوينه. اللي هي شنو؟ هي Google AdSense. ما تخيلوش، هذه عامين قل شي حاجه، في شهر 10 غنكمل عامين وانا كنتسنى هاد Google AdSense. قسما بالله يأست وتحطمت ومليت وبغيت نحبس وبزاف ديال الحوايج، ولكن هكاك عاود رجعت. قلت ماشي مشكلة حنان، بديتي خصك تكملي. قلت ماشي مشكلة حنان، بزاف ديال الحوايج ضربتي فيهم تماره، ما تخليهمش يضيعوا بحال هكاك. ما فيها بس اننا نديرو شي حوايج بالناس ما عارفينهمش، وحنا ما عارفين شي حوايج نستافدوا فيهم من عند الناس. ما فيها بس الانسان يخدم، و انا باقي عندي امل في الله انني غيجي واحد النهار وغنوصل لداكشي اللي بغيت. علاش؟ حيت الحمد لله كنضربوا تماره، كنضربوها بالحلال، وكنتمناو من سيدي ربي انه يعطينا على قد نيتنا وصافي. اللي كيتسنى يتسنى الله. بحق الله العظيم، عمري ما كنت كنتخيل اجي شي نهار انني مثلا غادي ندير قناة وبشويه بشويه. بزاف ديال الناس يقولوا هادي بالغات وجاتها. راه اي واحد كيبغي شي حاجة وكيخدم عليها راه كيفرح، واخا لو غير بسيطه، ولو غير بسيطة كتفرح، قسما بالله. وهذه بالتجربه. شي حاجة تقدر تجيكم نتوما تافهه، بالنسبة ليا انا راه شي حاجه. علاش؟ حيت ضربت فيها تماره. شوفوا البنات، بغيت نقول لكم واحد الحاجه. هذه راه ماشي معناتها انني غنشد الفلوس ولا انا عمري ما استفدت شي حاجة دابا من اليوتيوب. النهار اللي بديتو عمري ما سحيت. يلاه هذه تقريبا عام وشي حاجه، في شهر 10 غنكمل عامين. ما عمري، حيت قناتي باقا صغيرة وباقي يلاه الناس كيتعرفوا عليها، وهذا الشيء خصو مجهود، خصو صبر، خصو محتوى اللي هو يقدروا الناس انهم يبغيوك ويتفرجوا. انا مازال ان شاء الله غنخدم على بزاف د الحوايج، مازال المحتوى ديالي غنبدلو، مازال باغا نجتهد بزاف ديال الحوايج. كنتمنى انكم ما تنساونيش وتدعموني ب les likes وتدعموني بشي commentaire باش القناة ديالي حتى انا تزيد تكبر. بغيت نبارطاجي معكم حاجة واحدة اخرى، المشاكل البنات اللي كيلقاوهم بزاف، اللي لقيتهم انا فاش المرة الاولى راه ترفض ليا، والمرة الثانية عاد باش جاني، يعني تسنيت حيت الشرط ديال 10 دولار ما اكسبتيتوش. انا كان كيصحاب ليا صافي راه كلشي الامور هي هذيك، غير بانت ليا تما قلت صافي راه خصني ندفع لهذا، وما تاكسبتاتش ليا. عاد من بعد واحد الصديق خدام معايا مسكين، الله يجازيه بخير، هو اللي عاونني. وبقى كيقلب ليا وبقى كيبحث، حيت déjà عنده قناه، هو فاهم في هذه المسائل هذه، يعني هو مده طويلة هو عنده قناه، يعني فاهم هادشي شنو كيوقع في المشاكل وهذا فاهم. هو اللي شرح ليا وقال لي راه شنو الغلط اللي عندك. عاودت دفعت المرة الثانيه. بالنسبة للبنات، la carte nationale، داكشي اللي عندكم في la carte nationale غادي ديروه. واحد السيد هنايا راه عنده قناة سميتو خالد وتيب، كنتفرج فيه انا، غير كنتعلم كنستافد منه. هذاك هو اللي بقيت كنتفرج فيه وكنعرف بزاف ديال الحوايج. صراحة استفدت منه بزاف الحوايج، ولكن في هذه المسائل خاص ضروري يكون شي واحد كيعرفها البنات، ضروري. ما تعطيوش يعني ما تجيوش غير على الله هكاك تبقاي هكا تتبعي، لا، خاص شي حد يعرف اللي يوريكم. راه صعيب، راه الا ترفض المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه، راه صافي غيمشي لك كلشي. بالنسبة للعنوان البنات، حكا انا العنوان راه ما درتش اللي عندي في la carte nationale. علاش؟ حيت انا ساكنة في appartement، ولا les appartements شوية ما ماشي دوك، يعني ما فيهمش شوية الامان، يقدر يلقى شي دري صغير يلوحها ولا شي حاجه. فضلت انني ما نديرش بالعنوان، واخا عندي la carte nationale فيه العنوان ديال داري وكلشي. انا درت ديال العائلة والسميه والكنيه. داكشي علاش قلت لكم خصكم تشوفوا شي حد اللي يخدم لكم هادشي، اللي يكون عارف، شي حد كتعرفوه كتثقوا فيه، حيت ما يمكنش تعطي الجيميل ديالك لاي واحد. انا داك الصديق مسكين خدام معايا، وقف معايا، الله يجازيه بخير، علمني بزاف ديال الحوايج. بالنسبة للبنات، الكود اللي كيجي فيها كيجي بحال هكا، كيجي هنا ستة ديال الارقام. فين دايرة انا صبعي؟ ها هو كيبان غير من هنايا، ستة ديال الارقام كيجيو. هاد الستة ديال الارقام. المهم هاد الكود هذا هو اللي كتدخليه باش كتاكسبتيه مع la banque وكتاكسبتي ان الكود راه جاك. هو اللي كي يعني هو اللي هو كلشي، يعني هاد ال code AdSense هو كلشي، هو اللي كيجيك، هو اللي يعني كتعرفي به كلشي على القناة ديالك وهذا. انا كنهضر على المبتدئين باش ما يطيحوش في الغلط. راه الا ما هو راه ما كيتعطلش. تقريبا 3 السيمانات كيرجع. الا فات 3 السيمانات حتى شهر وزيادة راه كاين مشكل، يعني سقسيو وعرفوا شنو كاين. كنتمنى ان la vidéo يعجبكم، وكنتمنى ان هذا الفيديو خفيف ظريف تكونوا استفدتوا منه. الله يسهل على كل واحد داكشي اللي بغى، الانسان يخدم ويضرب تماره. الحمد لله. هنا وهنا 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 ماشي عيب، الوقت صعاب ان الانسان يعاون راسو، ماشي عيب الانسان يدير شي حاجة اللي هي ما تغضبش الله، وشي حاجة اللي هي خايبة ما فيها باس، ان الانسان يخدم على راسو. تهلاو ليا في راسكم، ومع فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى انكم تبارطاجيو la vidéo ديالي مع الناس اللي كتعرفوا، باش الفيديو ديالي يعني تا انا يعرفوني الناس، وبزاف ديال الحوايج ان شاء الله غيتبدلوا من هنا للقدام. تهلاو ليا في راسكم مع فيديو جاي ان شاء الله، وما تنساوش ليا البصيمه. يلا السلام عليكم.